تسمع كلامي تربح. هات خلينا نسمعوا كلامك. حط طماطم بوكيلو تحطها فوق المونجيلا ضرب كيلو. هاي جربها. لقيناها هني الطماطم باش نطيبوا بها كامل، وانت تتفرجي لي على المسلسلات للصباح لين التريميستا هذه سكونا. خلينا نقعدش نخدم زاد على الماء والضوء، هذا خير طلعه تو، وحتى في الفاتورة زادوا فيها، عاملين علينا بالعالي هم. استحفظنا استحفظنا. اي يوصلي برك، استحفظنا استحفظنا، نعرف. هي نعم استحفظنا. ما كان نعرفش بيت ما جديدة. ندخلوا لهاش، اسمعني، كان بيت ما ندخلوا لهاش الضوء ما نشعلهاش الجملة والتفصيل والشاي شاي ما نفع، الفاتورة باقي طالعه باقي طالعه. كان سيدك اللامبوبات نتاع البيوت الكل اللي كي بدلناهم نتاع الطاقة والشاي، الفاتورة باقي طالعه اكثر شي هذاك الجنون، الفاتورة باقي طالعه طالعه. راهو الدولاب كبير اخر نتاع ستيق ونتاع الطاقة، انت ماكش فاهم. ونعرفهم كل تشكروا غير كي نسرقوا هنا ترى الضوء يقيموا علينا القيام. المنقالة تلوح في تلويح، الله يستر الشر هذا. نعرف بري رجع الحجرة، رجع الحجرة. تو انت البارح رجعتها، نقول لك حاجة، الحجرة هذيك اللي حاطها كيفاها كبلة. كيفاش بلاش يا بنتي؟ ستاج معك ستاج. ستيق. مرحبا بك. لا ليش ثم شبيه؟ الله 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 يا حاج، هات لي حجره باش تعطل سير العداد. احنا باش نعاير السير العداد. انا ساعات دركت على الذر غادي كي يضربوا بها ارواحهم تو. شركة فلستاها. فلسناها. اي نعم. يا دا مش يتيمم بها، مش نتيمم بها. لا اخي تتصلي. يا الركح زين. تسرقوا في الدولة يا سيد، الطاقة بتاع الدولة تسرقوا فيها. طاقة. ها. يا زهو. نهار انا مبروك. شكون فلاش تقص الضوء يا سيد؟ ها باش تقص الضوء، قص الضوء، قص الضوء، قص. علاش ناوي تعمل؟ الضوء.